بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الملك الحق المهيمن القدوس سبحانك يا حنان أجرنا من النار يا مجير. تعاليت يا منان سبحانك يا حميد. تعاليت يا مجيد. أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم. يا مجيب دعوة المضطرين. يا كاشف كرب المكروبين. يا غياث المستغيثين. يا صريخ المستصرخين. يا مدرك كل فوت ويا جامع كل شمل ويا بارئ النفوس بعد الموت. يا من هو كل يوم في شأن وأبنت فضلهم من فضل العالمين حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي وتكفيني المهم من أموري. اللهم اكتب لي هذه الشهادة تلقيننيها يوم القيامة وأنت عني راض. يا حي لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الملك الحق المهيمن القدوس سبحانك يا حنان أجرنا من النار يا مجير. تعاليت يا منان سبحانك يا حميد. تعاليت يا مجيد. أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم.
مجيب دعوة المضطرين يا كاشف كرب المكروبين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا مدرك كل فوت ويا جامع كل شمل ويا بارئ النفوس بعد الموت يا من هو كل يوم في شأن وأبنت فضلهم من فضل العالمين حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي وتكفيني المهم من أموري اللهم اكتب لي هذه الشهادة تلقيننيها يوم القيامة وأنت عني راض يا حي لا إله إلا أنت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الملك الحق المهيمن القدوس سبحانك يا حنان أجرنا من النار يا مجير تعاليت يا منان سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم يا مجيب دعوة المضطرين يا كاشف كرب المكروبين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا مدرك كل فوت ويا جامع كل شمل ويا بارئ النفوس بعد الموت يا من هو كل يوم في شأن وأبنت فضلهم من فضل العالمين حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي وتكفيني المهم من أموري اللهم
اكتب لي هذه الشهادة تلقيننيها يوم القيامة وأنت عني راض.